دونك لا سويت. إذا السؤال الرابع لي اسامبتوت أي معادلات المستقيمات المقاربة. سؤال سهل جدا، فقط ركز. عندما حسبنا النهايات كنت كالكولي ليميت، دونك عند الناقص واحد بقيم كبرى والناقص واحد بقيم صغرى وجدنا ناقص ما لا زائد ما لا نهاية. مباشرة هذا الناقص واحد مباشرة هو إكس يساوي ناقص واحد، إكس يساوي ناقص واحد. هذا العدد الذي عوضناه دائما يسمى إكس. مفهوم؟ ماذا نقول في هذه الحالة؟ نقول أن F admit une asymptote, انظر، d'une équation d'une équation on dit verticale x est égal moins 1. Voilà. Donc je répète, limite f de x لما x يولي ناقص واحد بقيم صغرى، وليميت f de x ناقص واحد لما x يولي ناقص واحد بقيم كبرى صغرى هنا كبرى عفوا. هذا الناقص واحد دائما هو x يساوي ناقص واحد، هو مستقيم مستقيم x يساوي ناقص واحد، مستقيم مقارب موازي لمحور التراتيب. Voilà. Donc F admet une asymptote d'une équation verticale x est égal à moins 1. Donc, on va continuer la cinquième question. Alors, donc, F admet une asymptote. Donc, on peut essayer de changer. Par exemple, on peut dire directement comme ça. Voilà. F admet une asymptote verticale directement. Verticale. Voilà. Asymptote verticale d'une équation. Par exemple, directement équation directement, voilà, x est égal à moins 1. إذا عندما حسبنا الليميت اف لإكس لما اكس يولي زائد ما لا نهاية يساوي زائد ما لا نهاية، والليميت اف لإكس لما اكس يولي ناقص ما لا نهاية وجدنا ناقص ما لا نهاية. في هذه الحالة يجب أن نكمل العمل كي نجد المستقيمات المقاربة، أي لا نقول أن ليس هناك مستقيمات مقاربة ولكن نكمل العمل. وكيف؟ Donc directement on calcule limite f لx على x لما x يعود إلى الزائد ما لا نهاية أو ناقص ما لا نهاية. دائما عندما تجد نهاية الدالة عند زائد ما يساوي زائد ما أو ناقص ما لا نهاية، أو نهاية الدالة ناقص ما لا نهاية وجد ناقص ما أو زائد ما لا نهاية، يجب أن نكمل العمل، أي نقول on calcule أي نحسب نهاية f لx على x. هذه قاعدة يجب أن تحفظ. f لx على x أي نحسب نهاية الدالة f لx على x. أي كيف ذلك؟ انظر، نأخذ الدالة f لx هي f لx، نعمل ليميت، نأخذ هذه الدالة x أس 2 زائد x ناقص 6 على x زائد 1 الكل على x، أي f لx انظر على x، f لx على x.
لما إكس يؤول مثلا نبدأ بالزائد ما لا نهاية. ماذا نعمل في هذه الحالة؟ نعمل ليميت، نأخذ هذه الدالة إكس أس 2 زائد إكس ناقص 6 على إكس زائد 1. ملاحظة فقط، هذا الإكس نعمل هكذا 1 فقط كي تفهم. إكس على 1 أي معناه كسر على كسر مقلوب الكسر الثاني، هذا نقلبه مقلوب يصبح ماذا؟ يصبح في 1 على إكس. سأعطي مثال هنا، مثلا عندي 7 على 5 الكل على 2. كيف نعمل؟ نعمل 7 نعمل على هذا الاثنان نعمله على 1، نعمل 7 على 5 في 1 على 2، ثم هذا في هذا، ثم هذا في هذا، نفس الشيء. هذا مثال فقط كي تفهم. نكمل، نعمل هذا كله في 1 وهذا في إكس. كيف تصبح؟ إذن سأمسح كي أكمل. نكمل، فقد مسحت كي يكون هناك متسع. إذن هذا في هذا، 1 في هذا الشيء ما تساوي ليميت، هذا يبقى كما هو، أي وهذا في 1 يساوي هذا الشيء ناقص 6. أما إكس في هذا نقوم بعملية نشر بسيط، إكس في إكس هو إكس أس 2، إكس في 1 تساوي هنا زائد إكس، هكذا. لما إكس يؤول إلى زائد من النهاية. كما قلنا النهايات، كيف تحسب النهايات؟ نأخذ الحد الكبير هكذا، إكس أس 2 على إكس أس 2 فقط. هذا الشيء هذا لا نحتاجه. تساوي، نكمل هنا كي يكون ليميت مباشرة إكس أس 2 على إكس أس 2، لما إكس يعود إلى زائد ما لا نهاية، مباشرة نحذف هذا ونحذف هذا يبقى يساوي. كي تفهم جيدا، هنا 1 وهنا 1، أي 1 على 1 وتساوي مباشرة 1. هذا العدد الذي وجدناه يسمى A، نقول ça A. ثم نكمل العمل، أي سأمسح ثم أكمل. نضرب A ديكال A، وجدنا A يساوي 1. ثم نحسب مرة أخرى on calcule. نتأكد كوا limite f de x moins ax لما x يساوي زائد ما لا نهاية نجد. إذا في هذه الحالة كي أكون واضح جيدا، في البداية حسبنا ليميت f de x على x، أي والله كي تكون الأمور واضحة جدا. أولا عليك حساب ليميت f de x على x لما x يساوي زائد ما لا نهاية وناقص ما لا نهاية، تجد a. عندما تجد a، quand on trouve a، نحسب ليميت f de x ناقص ax. لما x يؤول إلى زائد ما لا نهاية أو ناقص ما لا نهاية نجد b. هذه قاعدة تحفظ. donc f de x على x لما x يؤول إلى زائد ما لا نهاية وناقص ما لا نهاية يساوي a، ثم ليميت f de x ناقص ax، أي ال a الذي وجدته هنا، نعوض ال a، نعوض هنا ax، لما x يؤول إلى زائد أو ناقص ما تجد b. إذا هذا لقد طبقنا هنا f de x على x وجدنا a،
ثم المرحلة الثانية تأتي حساب اف لإكس ناقص ا إكس، أي اف لإكس الدالة هذه ناقص ما هو واحد إكس، لما إكس ولا زائد ما نهاية. سأمسح هذا ثم ننطلق في الحساب. نكمل. أي اف لإكس ناقص ا إكس لما إكس ولا زائد ما نهاية. اف لإكس هي اف لإكس عندنا في التمرين اف لإكس ناقص ا إكس، كما قلنا هو واحد إكس. نقوم أولا بتوحيد المقامات، نعمل على واحد هكذا، ثم ما تساوي إكس أس 2 زائد إكس ناقص 6 على إكس زائد 1 ناقص، نعمل هكذا واحد إكس في إكس زائد 1 على 1 في إكس زائد 1. أنا أقوم بتبسيط الأمور، يمكن أن تعمل مباشرة. هناك من عنده مشكل في توحيد المقامات والأشياء. هنا في هذه الحالة عندنا مقام مشترك، لأن إكس زائد 1 هو 1